السلام. تباركت وتعاليت وتعزمت وتكرمت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. بك نستعين بك نستعين بك نستعين بجاه حبيبك النبي الأمين المكين. صلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا رب.